بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في هذا الفيديو حنعطي لكم فكرة للناس اللي عندهم les sanitaires فيهم dalle de sol وعندهم أطفال ولا كبار في السن وحبوا يتفادوا المخاطر تاع الانزلاق. أولا من الأحسن الناس اللي مازال ما بناتش دارها ولا راهي في les travaux تاع ديورها éviter le dalle de sol. صح هو présentable وشباب وكل حاجة، mais بصح الأخطار تاعو كبيرة بزاف، surtout اللي معول يكون عنده أطفال و même plus tard هو يكبر، كي يكبر ينقص هذاك ال contact تاع الجلد مع يعني هذاك الاحتكاك، كي يكبروا يقدر يعني شوية ما ولا يزلق هذاك الانسان ومسكين شخص كبير. راكم تعرفوا الكسور ومخاطر الكسور والاضرار اللي يقدر يسببها. فمن الاحسن تتفاداو هذاك ال dalle de sol اللي يكون يزلق بزاف. على الاقل اذا خيرتو dalle de sol يكون فيه تحربيش، يكون فيه des motifs هكا اللي يخليو هذاك الاحتكاك يكون كاين، هذاك الاحتكاك في الارضيات. انا بما اني كرايه فما عنديش ما كانش le choix تاعي باش ندير dalle de sol في les sanitaires، وهذه النوعية بزاف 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 تزلق، فدرت لها هادوما les tapis en plastique. هادوما شغل هادوما les boules تعفسي عليهم هكذا، تقدري ديري شوية ما زعما ديري هكا ترشنيه بالماء باش يلصق مليح، ومن بعد تعفسيهم هكذا باش هذوك les boules شغل يتجبدوا مع ال dalle de sol ويخليو هنا تلصقيها مليح. هنا قدموا، انا تاوعي قدموا شوية، شريتهم وحده 25,000. كي كانوا جدد كانوا très très bien يلصقوا، même دوكا مازالهم، يعني تعفسيهم برك هكذا باش يصير هذاك ال contact. على الاقل كي يكون bébé ولا مشى فيه هاد les motifs هادو ما يخلوهش يزلق facilement. كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل شوية غالي عليه، شريتو 45,000. هذا هايل بزاف، هذا خير من هذا، خير من هذا. هذا يلصق très très bien، كي تجي تنحيه يعني يكون هنايا مازال ما عفستوش، تعفسيه هنايا يلصق شوف. وهنايا حرشه، هذه حرشه بالبزاف، شوف هنايا يكون صعيب باش يتنحى. قلت هذا شريتو 45,000 وهادو ما شريتهم 25,000. فاللي عندها اطفال تفرش ال salle de bain تاعها بهادوما les tapis، تشري maximum باش لا خاطر يعني مشكل حقيقي تاع dalle de sol في les sanitaires، surtout تحس بيا المراة اللي عندها les bébés صغار والاطفال الصغار كيفاش تقدر شوية ما برك ولا شوية صابون دائما يطيحوا مساكن. فمن الاحسن تفاداو هذيك المخاطر، ومن الاحسن يكون carrelage. انا بالنسبة لي يعني كان جات داري ندير ال carrelage الخشين الخشين هذاك اللي جاي، يعني لو كان هو يعني لو كان ماشي شباب، المهم ما نخليش ولادي يزلقوا ولا كاش انسان بعد الشر كاش ما يصرالو. فمن الاحسن واحد éviter الارضيات الرطبة والزلقه. هذه l'astuce تاع اليوم. شكرا على المتابعة، اتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، الى الملتقى ان شاء الله.